السلام عليكم، اعطيني اجازه. وين اجازتك؟ هاي شنو هاي القوطيه؟ هذا. هاي شنو هذا؟ هاي القوطيه شنو؟ مشروب؟ لا لا. لا شنو هاي؟ لا هو شو؟ شنو هاي؟ شنو هاي؟ هسه تقول لي شنو، هسه فهمني شنو هاي القوطيه، شنو هاي؟ مو مشروب. ها؟ مو ليش مشروب. تشرب وانت لا ما تسوق؟ شارب. هاي القوطيه شنو؟ مو لي، ما شارب. جاي. هسه اذا افحصك انت لا، ما لا. ابد؟ لا والله. متاكد؟ متاكد. وين اجازتك؟ الطريقة؟ انت حتى خربطت الطريقة الجنسية لا بدال لا، مو اجازه. الطريقة كل شوية. ها هاي اجازه سنوية واجازه وهويه. لا. طبيت المفرزه وشديت الحزام، انطيني سبب مقنع. هسه من طبيت لا المفرزه؟ لا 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 شادي. لا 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 لا، هسه توك من طبيت المفرزه وشفناه. استاذ. شنو يضايقك مثلا؟ لا مو ذاك. لا ليش؟ لا ليش؟ لا ليش ما تشده؟ لا انا شاده قبل لا اطب. لا لا مستحيل، هسه شفناك، هسه طبيت المفرزه وشفت المفرزه يلا. لا استاذ متوهم. ما متوهم اخي، عندي كاميرا وصورتك. هسه طبيت المفرزه يلا شديت الحزام، تمام؟ هسه احنا توعيه مروريه ما راح نغلط. توعيه مروريه. اي تمام، بس انطيني السبب ليش؟ ليش دائما ما تشد؟ شاده بس بالسرعة اشده. تفتحها؟ لا. لا بالسرعة، يعني داخل مدينة ما تشد. لا داخل مدينة اشده لانها ضروري. هسه ما افتهمناك، بالسرعة انت تقول بالسرعة اشده، هسه شلون؟ لا اشده استاذ، انا الحزام اشده دائما اشده، اطلع من البيت اشده. هسه من دخلت المفرزه انت ما كنت شاده، شفت الدورية مال المرور شفتنا وشديته، تمام؟ لو اطلع لك الفيديو اراويك. واذا طلع هالشكل؟ ها طلع احجز سيارتك، احجز سيارتك اذا طلع هالشكل. عندي فيديو تصوير، صاحبك انت والله انت احكي لنا، لا احكي لنا الصدق. لا سيدي. لا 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 صدق صدق، هسه مو شده والله عليك. ما رخصتك سيدي. لا جاوبني اي لو لا، حلفتك. انا من هناك. لا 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 مو شفناك عيني، ها خاني صورتك. هسه شده لو لا؟ جاوبني هسه ليش تضحك؟ بس انا قلت لك اليوم توعيه مروريه ما جاي نغرون، بس يعني لازم يكون انسان يكون صادق بكلامه، تمام؟ ايش راح اسوي لك انا؟ غرامات استاذ تاذيني. غرامات؟ غرامات تاذيك؟ هي الغرامة المن ما تاذي؟ هي مسؤوليتنا وتاذي يعني توعيه لنا. توعيه لكم اي. اي بس يعني تاذينا. يعني اللي ما عنده يعني. واللي ما عنده ليش يخالف؟ ما اغرم اللي ما عنده انا، اذا ملتزم ما اغرم، تمام؟ تمام. هسه اخر مرة اسالك، اخر مرة اسالك، طبيت للمفرزه كنت شاد حزام لو لا؟ قبل لا اطب اي؟ ها؟ قبل لا اطب شديت. اي يعني شفت المفرزه وشديتها، تمام؟ قبل وين يعني؟ قبل المفرزه ب 20 سيارة يمكن شديت. يعني نفس داخل المفرزه، انت ليش ما تحكي الصدق؟ ايش راح اسوي لك انا؟ مو احكي الصدق. يلا تغرمني. يلا ما راح اغرمك، قلت لك ما راح اغرمك، يعني هسه اخر شيء طبيت المفرزه يلا شديتها، ها؟ شديتها. يلا.